الله يسلمك اخي، الله يسهل عليك. عطينا راسك، عطينا الاسم الاسم ديالك. المهم يا عبد القادر. عطينا الحدث كيفاش وقع. اخويا الحدث وصل قبل العصر بربع ساعة، ربع ساعة باش وقع الحدث. جالس اخويا ما عليا ما بيا، فاش واحد الشجرة كنتظلل، خويا جاب لي الغدا، جالس كنتغدى، ما كنتفاجئ كندور هكا وجهي كنلقى طيارة بقات لها 150 متر 200 متر جاية خارجة لعندي. فاش خويا قلت له نوض هرب، باش ندور راسي باش نعاود فيها الشوفة لقيتها داز ضربت ديك الشجرة فين كاين انايا، جرت كلشي. الكسيبة اش غنقول لك، الكسيبة بقات غادية شي كيدوز في شي، دخلت في الشجر. الكسيبة دابا حاليا راه بلاصة كتولد بلا وقت، الجنين اللي بكرتها كله ضاع لها، فهمت؟ يعني ولات واحد الغبرة دخت واحد ديك ديال داك.